أتمنى في عام الجديد تخلص الحرب نرجع بيوتنا، وبابا يطير ويرجع أحسن من أول. بكفي بكفي حروب، احنا تعبنا حروب، علاش كل 4 سنين زي البكالوريوس حرب؟ بكفي، يا رب 2024 تكون أحلى من 2023. أنا مصاب وإن شاء الله أتعالج بالسنة الجديدة وترجع الحياة زي قبل، كل واحد يرجع بيوته زي. أتمنى أمنية 2024 ربنا يحل علينا الأمن والسلام، وربنا يعمر هالبلد يعني ترجع زي أول، مش فاقدين، احنا معظمنا فيش بيت في قطاع غزة إلا فقد، يا محب يا قريب يا صديق يا حبيب. نرجو من الله في 2024 ربنا يبن علينا بالأمن والسلام. احنا ان شاء الله في شهر واحد بدنا العام الجديد تكون في سلام، نرجع بيوتنا، هذا اذا كانت موجوده بيوتنا، ونرجع في سلام وضل اولادنا ويبعدوا عنا الحرب. بكفي يعني بكفي اللي راح. بنتمنى ان شاء الله في السنه الجديده تكون حياه جديده، ان شاء الله بتنتهي الحرب نرجع لبيوتنا، وان شاء الله بتكون سنه كويسه وافضل من السنه اللي راحت. نتمنى نرجع لدارنا ونلاقيها منيحه. من زغرنا واحنا تمنينا في الدار وسويتها وكلفتنا وان شاء الله نلاقيها. من بيت حنون هيني في رفح، من السلك للسلك. لمتابعة المزيد من الأخبار والبرامج والقصص الإنسانية والوثائقيات والتقارير الإخبارية، لا تنسوا الاشتراك في قناتنا على يوتيوب، الضغط على زر الإعجاب وتفعيل جرس التنبيهات.